خاوتي خواتاتي، السلام عليكم، azul fellawen، j'espère راكم ملاح. Bon، كيما حكيت لكم من الاول ولا ما حكيت لكمش ما شفيتش. المهم هنايا رانا في كراتشي. كراتشي قرية من القرى تاع كامبوديا. المهم كاين واحد ال temple لهنا تاعهم معروف في البلاصة هذه. واش remarquيت؟ كاين واحد ثلاث حوايج برك. Bon، ما تقدرش دير كلش وانا ما نعرفش البلاد هذه مليح، راني نتبع في الانترنت كالعادة في بوسعاده، دوكا دوكا جيبها منا. انا جيت لهنا، نجيكم من الاخر الحبايب، انا جيت لهنا على جال les dauphins. حبيت نشوف ال dauphins لهنا عايشين في الواد ماشي البحر، هنا ما عندهمش بحر. صحتكم، بسم الله. شحال بارد. OK يا خويا يا خويا يرحم باباك. OK អរគុណច្រើន អរគុណច្រើន محسوب ميرسي، شكرا كثيرا. بسم الله. يا خويا يا خويا كيفاش تحبط يا الحبايب. No money. Huh? No dolphin? No money. OK. قلت له شوف، قلت له شوف ما نلقاش les dauphins، ما نشوفش les dauphins نرميك بالبابور. قال لي لا لا money back، ما تشوفش ال dauphin نرجع لك دراهمك. قلت له صح. دا صرفت لي محسوب. OK. $2. OK អរគុណ. Voilà، رانا شفنا قيس دراهمنا 9 دولار وما نشوفهمش. والله العظيم غير حالف نرميهم الاخر، بصح راني شفتهم، même نتوما كو شفتوهم. اباكم كي تكون السمش بالنواظر ما نقدرش نشوف l'écran، mais دوك الزوج الاخرين هادو شفتهم، على بالي بلي شفتوهم. هيا لاباس، الحمد لله، ما تجيناش في باطل. انا غدوه نروح. على كل حال لحقت على 2 تاع الصباح، جيت راقد انا. على كل حال كي نقول لك جيت راقد، حب يقول اني وريت لكم les basses، راقد بالمخده والمطراح ال drap كلش. هذه في البلاد كاش 40 ولا 50 مليون موتور والسردين en avant en avant، كما يقول يوسف، عظم الله اجرك اخونا يوسف. واحد ال calme، واحد ال calme اللي هنايا، واني نعرق سخانه. راني جايب هذاك ال thermo البراد، هذاك بارد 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 كيفاش يحبط هنايا. Mais واش نقول لكم، سخانه، مانيش حاب نزيد نكثر لهنا بزاف، سخانه بزاف. انا وليت CRB، ما كنتش تشوفوا، لا غير سخانه يا الحبايب.